عم يكتروا كتير سيد حلمي. انطور شوي، بعد في. Bonsoir يونس. Bonsoir madame، bonsoir. يا سيد بعد في مكان، وين بدهم يقعدوا؟ يمكن تضطر تعطيهم مكانك. أنا ما بعطي مكاني لحدا. بتضلك متعجرف. هدول ناس بدهم عجرفة، هدول ناس يا أستاذ يا سيد بدهم عجرفة، بدهم أكثر من العجرفة. مو كلهم. أنا هلا عرفت ليش عم بتراجع شغلك، هلا عرفت. اللي مثلك يا سيد ما لازم يكون عنده نقطة ضعف، نقطة الضعف بتنزع كل شيء. خليك انت بالفقاعة تبعك ومانك عرفان شو عم بيصير حواليك. Bubble كاسك سيد حلمي. Cheers. معك حق، عايش بالفقاعة تبعه. بو بو بو.